السلام عليكم طلاب، شلونكم؟ اليوم جبت لكم جدول مراجعة للصف السادس الأحياء، يبلش يوم 15/4. أنا اعتمدت على يعني جميع المستويات، مو مستوى واحد، شاطر، وسط، جو الوسط، كل شيء. بلشت بالرياضيات من يوم 15/4 إلى يوم 25/4، هي تصير 11 يوم بس يومين استراحة مال العيد، هي مخلي لها 9 أيام الرياضيات. وهسه راح أجيكم كل فصل كم يوم. الفيزياء من 26/4 إلى 3/5، 8 أيام. والكيمياء من 4/5 إلى 12/5، 9 أيام. والأحياء من 13/5 إلى 18/5، 6 أيام. والعربي من 19/5 إلى 27/5، 9 أيام.